اهلا وسهلا ومرحبا. ابا اروح لي، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. صباحكم بالربح والعافية. السي الاخضر اروح لي تشوف هنا. السي الاخضر ياه اليوم راح القشابيه وقدوه راح العمامة. قال لك الصدق يمشي السلعة وكذب يرخص نصها. يرخص مش النص كاع. ها رجلا هاي نبداو بسم الله. عندنا 301 2014 عطاونا 122 سبيقه فيها ال pare-chocs. هيا مريقله روح، هاي فيها ال pare-chocs l'arrière مسبوق. هذا واش فيه؟ ماشي 160، ماشية 160,000. كريصه نظيفة تاع واحد زوالي يقضي بها صوالح. هات لي رقم الهاتف روح. 0 07 07 79 79 55 55 51 51 39 39. الانسان فيه الخير. افتح capot فيها موتور اندو. اندو. هاي عيطوا له على هذه، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه راها هنا في عين وسارة ولاية جلفه. ها مولاها ثاني انسان زين centralisé. ايه الله يبارك، وانسان متقاعد. centralisé، انسان متقاعد. قال لكم centralisé مريقله واضحة كلش مريفيزيا امورها كاع زينة. قال لك الطولي وال mécanicien بيناتهم. قال لكم الطولي وال mécanicien. انسان retraité. هاي هيا بو يروح من هنا وقال له هاي روح. كاين هذه فيها موتور ثاني الله يبارك ما شاء الله، ضرب و l'accident ما فيهاش. 28 مليون فقط فقط، un neuf simple. البيع والتبادل، للبيع والتبادل يا عزيزي المشاهد. ونسيب القرداش لا تفرحها، لا تفرحها. قرداش قرداش يا قرداش، ارواح اروح. نبداو بهذه البوره. هذه شحال اسي وراها؟ عطاو له 48 مليون. امشي وين حوس هذا الحي. هذه تاع من هنا؟ ايه الهوندا شحال هذه؟ هذه ما عطاوناش. هوندا essence gaz ثاني ما ساوموش. هذه 15 مليون اللي حداها. هذه وين تباعت ولا مازال؟ عطاو 48 مليون. روح ابوي. في هذه فيها باب برك مسبوق. هذه 55 فيها المساعدة وفيها هنا برك. في هذا ال raccord اللي هنا 55 مليون. هاي افيو عطاو 63 مليون و500. هذه هاي وين واش عطاوكم؟ 50. عطاو 50 مليون بصح صندوق عظمه الله يبارك. اها الباشي شحال هذه؟ ورا الباشي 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 هذيك ما عطاوناش. موتور باطا la suspension زينة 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 série تاع رواد انا نشوف فيهم جدد double V. زينة هذه قال لكم ما سموناش، وهذه 25 مليون. هذه اللي حداها ب 25، واليوم راه الخميس غدوه الجمعة ما نخدموش. ربي يحفظكم ان شاء الله. تفرجوا الفيديو، ديروا j'aime، ديروا مشاركة، ورانا احنا قدوة راه الجمعة. دعونا دعونا، وحديثنا احنا راه دواء، راه يطلع المورا كي نسمع صوتي انا. انا راني نتفرج على روحي ونعود نضحك على روحي. ربي يحفظكم ان شاء الله. روح يا بي روح، راك رابح ان شاء الله. تضحك على روحك. انا راني نستنى في الوالي واش يقول لي واش يرد الخبر. الخبر الوالي 45 فيها المساعد. كريصه زينة ما شاء الله ثاني، فيها ال facilité، فيها التقسيط. وال facilité يا جماعة الخير اصبر اصبر، كاين واحد الحية تاع facilité راه كنحكيها للشبيبه برك على الناس اللي حبسوا على ال facilité. بنك السلام راه فاتح لكم التقسيط على مده عامين 3 سنين على حساب المبلغ اللي تديه. دخلوا لل site تاع المبلغ تاع بنك السلام. ايه هذا 85. هذا وين اش عطاكم؟ عطاونا 66. عطاو 66 مليون. سبيقه ما فيهش، سبيقه ما فيهش. يقول لكم مش بعيد روح. لا الافيه الاخرى شحال هذه مرتي؟ عطاوني 31 مولاها حاضر. هذه قال لكم عطاوني 31 مولاها حاضر. روح. 85 فيها المساعدة. 85 مليون فيها المساعدة. 6 HD. ان 6 HD. صح. قلنا لكم بنك السلام تروح ليه قال اعطيني سلعه تاع 100 مليون يعطيها لك. كي تعود تخلص وقيله المهم يقسمها لك هي على مده وقيله عام عامين، المهم المبلغ اللي تحوس عليه يعطيه لك. السلعة ما يعطيكش المبلغ هو، السلعة هذيك تجيبها لي من اي ولاية، من اي بلاصة، ولا تجيبها لي ونديها عليك. chèque bancaire ولا chèque postal كيما قال الشيخ الاخضر، عمكم الاخضر يا بنياه. روح على الولي راك رابح. رابح بلا بينا كاع. نعم على بالي بها روح. 45 مليون. هذه 45 مليون، جدرات زينين نظاف خيرات ربي، موتور ثاني شعره جابها عمي الاخضر من جلفه. هاي عزيزي المشاهد، هذه راكم تلقاوها عندنا هنا، جريبيعه صقيره، جريبيعه تاع خريده تاع نيسان، هذا جربوع النيسان هذا يسموه. لا والله ما صراحة. ايه صاروا ثاني تاعها زين هذه. صاروا اش كي الله يرضيك. نيسان خدمت صح. موتور تاعها d'origine وشني اي كاربيراتور. ايه. خيرات. ميكرا صغيرة. واش هي الضرب ولا accident ما فيهاش. ما كانش. شوف ال garniture كي نضاف عزيزي المشاهد. ها هذه تروح للبنك السلام يعطوك السلعة هذيك تجيبها لعندنا، نعطوك السياره، نكتبوا لك باسمك، تولي باسمك السياره. تضمن حقك عزيزي المشاهد، وانا نضمن حقي عزيزي المشاهد. شاهد وتمتع، شاهد عزيزي المشاهد. هذيك ب 20، هذه ب 7 ملايين، هذه عطاو 30، هذه ب 20، هذو 5. 18 18. ايه 18، هذو 400، روح فيهم مساعده. هذا الخريطة اللي عندنا اللي يشقى يشقى على جالهم. كاين راس الاخر من هيه. 400. ايه هاي، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه ايش تعطوا فيها؟ هذه عطاو 45 مليون. هذه الخريطة اللي عندنا، واللي يشقى مرحبا به. ربي يحفظكم ان شاء الله. نهار السبت روح، مرحبا بكم. روح راك رابح ان شاء الله.